هذه الملحه الحيه اللي كانت واجده سوق الزبد ديال تمارا. هذه الملحه الحيه، هذا الطواجن واجنات. ايوا تشوفوا الخير ديال البلاد تبارك الله. شو هذاك الخوخ داير مزيان يا جماعه. ايوا العنبه العنبي تبارك الله. البصالة البصالة الله لا لا تبارك الله. كي داير مال فوق عزيز طوب شحال تلاح شحال تلاح شحال تلاح شحال تلاح صغير صغير شحال تلاح كي داير تلاح كي داير تلاح زوين عسل تبارك الله تلاح البطيخ. ناس خويا غادي تغدى غير بالمذاق ذوقني شويه ويا غادي تبارك الله. هدية حاجة كلشي كاين حمية مساكين ان شاء الله زعما البارابول مزيانة. هذا هذيك طونو الحروف شيف هذا تيصايب طونو الحروف. واه هي لويزا واه. ولكن انا صايم اليوم كما كنت صايم كون راه ضربت الطونو الحروف. والله الطونو الحروف واو دير فويلات الفول والحمص طيب وهاري. العيد دابا الناس كيشري الزيتون العيد سواقي لا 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 حبيبي تبارك الله حبيبي تبارك الله قداش جيني دابا انت باغي تضرب القرطاس مع راسك. سير اخي سير ضرب سير اخي سير هو تي ها هو السيد عشر القرطاسات. شو السيد غادي بلاش نشوف هاكا تما زعما جا خارطة هبط هبط يديك شوية هبط يديك شوية هذه
ما يمكنش يا غير ممكن. قول بسم الله. بسم الله. يلا سير. لا تبلاش عايز. حيد حيد ما ديك اللي عجبتك. لا تعز. ويا برافو. طحت. طحت. واه. شحال الفيتامينات فيها يا ودي الحاج. ويلي ويلي شوف الجمل. الجمل غالية من اللحم. هذاك الجمل هذاك. الدروة ديالو تدير 160 درهم. هذا ديال الدروة ديال الجمل شوف يا اخوان. ما ناكلوش في سبيل الله. الله الله. أغلى من اللحم هي. شوف الشحمة صحية. شوف الشحمة كي دايرة. الصحية هي. ويلي ويلي هذا الدجاج. العيد دابا كل اللي ما تيبغيش ياكل الدجاج اللحم تيجي ياكل. نحاول هذا الحاولي ديالي وصحيح راه. السوق اليوم غالية. ويا العشية زينة. تبارك الله تبارك الله. هادشي زين هادشي هذا. ما تدي غير اللي مكتب لك الله. هادشي اللي زين. قالت لي الطربوشة ولدي ما تنشوف والو. حيدو كاع. تبارك الله عليك الله يبارك الله يبارك. هذاك شي عزيز امالو اش بيه هذاك امال الخروفة ها عندك شوية نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الجولة اللي درت لكم في السوق وفي المكان ديال الفخار والنصائح اللي عطاكم اخ ديال الزوج ديالي على الأضحية كيفاش نعطيو الماكلة قبل من لعطاكم قبل من نذبحوا الحاولي خصنا نعطيوها عليه ودابا ان شاء الله حنا غادي نمشيو للدار وليلة سعيدة وعشركم مبروكة نتمنى ان شاء الله تدوز عليكم بالصحة والراحة وطولة العمر ان شاء الله السلام عليكم.